Donc la facture avoir c'est simple, voilà. Donc la facture avoir غنعطيك exemple, d'accord, باش تحاول انك تميز ما بين لا فاكتور دوا ولا فاكتور افوار. داكور، لا فاكتور افوار لا فاكتور كتكون في الاول، داكور، درنا عليها ديجا في لي ديرنيير لايف، ولكن ما كاين باس انني نعاود نذكرك بها. داكور، دونك لا فاكتور دوا سي تو سامبلومون كتكون اول فاكتور اللي كيصاوب لو فورنيسور وكيعطيها لو كليون. دونك هادشي شنا ان لو فورنيسور باغ اكزومبل في لو كا فاش كيدير فوند، فاش كيبيع لا مارشانديز ديالو اونفير لواحد لو كليون ديالو، كيصاوب لا فاكتور، داكور، وكيعطيها ليه كوم كوا باش انه تبقى كجيستيفيكاتيف على ديك لا مارشانديز اللي باع. داكور، دونك ابخي لو كليون فاش كيفيريفي السلعه ديالو كيلقى مثلا ان لا مارشانديز اللي توصل بها من عند داك لو فورنيسور لقى فيها شي مشكل، لقى فيها مثلا هو مثلا طالب ليه مثلا لي شوميز انهم يجيوه في واحد الكولور اللي هو مثلا بغى مثلا بلو، هو صيفط واحد اون بارتي من هذيك لا مارشانديز ولا اون بارتي من هذوك لي شوميز اللي باع لي الفورنيسور، لقى فيها واحد دوطخ كولور اللي ما باغيش هو، ولا لقى فيها شي ديفو. داكور، دونك هنا تبع معايا مزيان. هنا لو كليون شنو كيدير؟ اوتوماتيكمون كيرجع ديك السلعه، كيرجعها للفورنيسور. دونك هذيك السلعه فاش كترجع لو فورنيسور، علاش؟ المشكل ديالها انه عندها شي ديفو د كاليتي، ولا ما هذيك السلعه اللي طلب ليه الكليان ماشي هي. هنا كنتوقفوا وكنعيطوا للفورنيسور كنقولوا له يا ودي راه خصك تصاوب لينا اون فاكتور افوار على السلعه اللي رجعنا لك. دونك سي تو سامبلومون فاش غيصيف ليه لا فاكتور افوار، هنا كتبازا هذيك لا فاكتور افوار على لا بارتي اللي رجع ليه. اوتوماتيكمون في ليكزارسيس اش كيقول لك؟ ان لو كليون رجع مثلا نص ديال السلعه. باغ اكزومبل في لا فاكتور دوا باع ليه 100,000 درهم، اوتوماتيك كيقول لك ان لو كليون راه رجع لو فورنيسور 50,000 درهم ديال السلعه. باغ اكزومبل لو مشكل لو بروبليم ديالها انه ماشي هي السلعه اللي بغى اللي دار ليها لا كوموند لو كليون. هنا راه انت مجبر انك تصاوب لا فاكتور افوار. دونك لا فاكتور افوار كوم ديفينيسيون راه هي قدامك، غادي نقراها عليك اوتوماتيكمون، غنشرحها لك ما تبقاش عندك لو بروبليم فيها. دونك كيف كتشوف هنا ان لا فاكتور افوار، لا فاكتور دافوار، داكور، اي اش كيقول لك هنا باغ ديفينيسيون؟ كيقول لك لا فاكتور دافوار اي دريسي à l'occasion d'un de marchandises non conformes ou d'une réduction hors facture. شوف معايا مزيان هنا باش تعرف لا فاكتور افوار امتى كنديروها. لا فاكتور افوار سي تو سامبلومون سي سامبل، ما تخلعك ما حتى شي حاجه. فيما تعرف بلا ان لو كليون ياك رجع واحد السلعه، علاش رجعها؟ رجعها انها ما لقاهاش كونفورم مع داكشي اللي بغا، داكشي اللي بغا ماشي هو اللي جاه. هنا كتصاوب لا فاكتور افوار. داكور، عرف هنا بلا عرف راسك راه لو فورنيسور خاصو يصيفط لك لا فاكتور دافوار لكن انتي تا كليون. الكونديسيون الثانيه ولا لا ناتور الثانيه فاش كتكون عندنا فاكتور افوار هي في لو كا فاش كيكون عندنا واحد الريدكسيون كتعطى كريدكسيون سوبليمونتير لو فورنيسور كيعطيها الكليان اور فاكتور، كيعطيها ليه خارج لا فاكتور. اكزومبل، انت مثلا فورنيسور وانا كليان، عطيتيني لا فاكتور دوا صوبتيها ليا، دونك اوتوماتيكمون فاش صوبتيها لا فاكتور دوا ابخي واحد 2 جوغ ولا 3 جوغ عطيتيني واحد الريدكسيون. ميمكنش تقول لي واسي كليان عطيني لا فاكتور دوا نزيد لك فيها الريدكسيون، لا كونطابلومون ما كايناش، دون لا كونطابيليتي ما كاينش هادشي. باش انني نعدل ديك لا فاكتور دوا
ونحاول انني نعطيك ديك الريدكسيون اللي هي تقدر تكون غابي ولا غوميز ولا اسكونط ولا غيستورن، اشنو كندير؟ لو فورنيسور شنو كيدير؟ كيعاود يصاوب فاكتور وحده اخرى اللي هي غيصحح بها، داكور، ولا غادي نسميوها سيت اون فاكتور افوار، وهذيك لا فاكتور افوار غيدير فيها ديك الريدكسيون اللي ما قدش يعطيها لك في لا فاكتور دوا، وتا دازت واحد دو جور عاد عطاك ديك الريدكسيون. دونك هنا عندك جوج حالات خاصك تركز معاهم امتى كنصاوبوا لا فاكتور افوار. لو بروميي كا هو انه فاش الكليان كيرجع لينا السلعه، علاش؟ حيت ماشي كونفورم مع داكشي اللي بغا. هذه اول حاله هنا كنصاوب لا فاكتور افوار. الدوزيام حاله فين كنصاوب لا فاكتور افوار هو لو كا فاش كيكون لو فورنيسور بغا يعطي ابخي فصيفط ليه لا فاكتور دوا، بغا يزيدو واحد الريدكسيون فينونسيير ولا ريدكسيون كوميرسيال، هنا كتصاوب لا فاكتور افوار في الدوزيام كا، داكور. دونك الحاله الاولى ان افوار كيصاوب الفورنيسور فاش كيصيفط ليه الكليان، فاش كيرجع ليه الكليان النص ديال السلعه، ولا مثلا ديك السلعه اللي هي غير مطابقه مع داكشي اللي بغا، السلعه اللي ما كانتش في لا كوموند اللي بغا هو. دونك الدوزيام كا اللي يقدر الفورنيسور يصاوب فيه لا فاكتور افوار هي انه صيفط ليه لا فاكتور دوا، لا بروميير فاكتور صيفطها ليه، ولكن ابخي واحد 2 جور ولا 3 جور ولا 4 جور بغا يعطيه واحد الريدكسيون باش ينقص عليه من ديك السلعه اللي ولا من ديك لا فاكتور اللي صيفط ليه في الاول. هنا ما يمكنش نعيطوا للكليان نقولوا ليه رجع لينا لا فاكتور واصلا كونطابلومون ما دايزاش. دونك باش نعدلوا ديك لا فاكتور دوا الاولانيه باش نزيدوا ريدكسيون عليها كنصاوب اون فاكتور افوار كندير فيها ديك الريدكسيون. دونك داكشي علاش قال لك ان هاد لا فاكتور افوار كتصاوب في الحاله فاش كيكون عندنا غوتور دو مارشانديز اللي كيكون نون كونفورم مع داكشي اللي بغينا، وكتقدر تصاوب عاوتاني في لو كا فاش كيكون عندنا واحد الريدكسيون اللي هو اور فاكتور، كاين فاكتور خارج لا فاكتور اللي صيفطنا ليه في الاول. دونك اجي تشوف معايا هنا لي كا، كاينين دو كا ديال لا فاكتور افوار. لو بروميي كا هو فاش كيكون عندنا ان روتور دو مارشانديز. دونك ان روتور دو مارشانديز، شوف معايا مزيان باش تعرف كيفاش دير ليه لو كالكول في لا فاكتور اي اوتوماتيكمون كيفاش دير ليه لا كونطابيليزاسيون. دونك هنا سي سامبل، تبع معايا غادي تفهم، وتبع معايا راك غادي تفهم، راك ما تنساش، ثق بيا راك ما تنساش. دونك شوف هنا، اجي نشوفوا هنايا شنو عندنا. غوتور دو مارشانديز، لو كليون بغا يرجع السلعه، دونك اون بارتي من السلعه اللي وصلاتو ماشي هي اللي طلب، دونك اوتوماتيكمون هنا لو كليون شنو غيدير؟ غيرجعها لو فورنيسور. اجي نشوفوا القصه ديال غوتور دو مارشانديز اشنو كتقول هنا. قال لك هنا لو غوتور دو مارشانديز دون lieu à une facture rectificative, d'accord. Donc قال لك هنا le comptable est tenu de calculer l'avoir en considérant les mêmes éléments portés sur la facture doit à corriger, et pour la comptabilisation on fait la contrepassation des écritures de facture doit. هذه la facture doit, d'accord. سي تو سامبلومون انا نشرح لك شنو قال هنا. قال لك في الغوتور دو مارشانديز كتعطينا واحد المكان اللي من خلاله كنريكتيفيو ديك لا فاكتور دوا اللي صيفطنا في الاول. علاش؟ حيت قال لك هو لو كليون رجع واحد السلعه للفورنيسور، ولا فاكتور الاولانيه ما يمكنش ترجع مع السلعه. علاش؟ باش نريكتيفيو ديك لا فاكتور دوا اللي جاتنا في الاول مقابل ديك السلعه ولا ديك لا بارتي ديال السلعه اللي رجع لينا الكليان، باش نريكتيفي لا فاكتور الاولى كنصاوب اون فاكتور افوار. دونك هاد لا فاكتور افوار عندها علاقه بالروتور ديال ديك لا مارشانديز اللي رجع لينا. دونك اوتوماتيكمون قال لك هنا لو كونطابل est tenu de calculer l'avoir en considérant les mêmes éléments
porté sur la facture doit à corriger et pour la comptabilisation on fait la contrepassation des écritures de facture doit. Je بغي يقول لك هنا كيف قلنا في لا première partie ان لو كليون فاش غيرجع السلعه للفورنيسور لو فورنيسور باش يريكتيفيي لا فاكتور دوا اللي صيفط ليه في الاول خاصو يصوب اون فاكتور افوار. داكور قال لك هنا لو كونطابل جاي يوريك كيفاش كتصوب هاد لا فاكتور افوار. قال لك لا فاكتور افوار كتبازا باش كتصوب على لي زيليمون اللي مشاو في لا فاكتور دوا. اكزامبل مثلا في لا فاكتور دوا عاطيه غابي وعاطيه اسكونت وعاطيه تيفيا. داكور ماشي عاطيه تيفيا بلوتو حاسب عليه تيفيا. هاد لي زيليمون هادو كيقول لك لو كونطابل اللي كيحكي لك هنا انه فاش تصاوب لا فاكتور افوار خاص لا فاكتور افوار تكون كتحمل هاد لي زيليمون هادو بدون مانيير بدون اوتر مانيير. بغا يقول لك فرانشمون بغا يقول لك ان ديك لا بارتي اللي غيرجع الكليان باش تصاوب عليها فاكتور افوار خاصك تطبق عليها دوك لي كومبوزونط ديال لا فاكتور دوا. سي سامبل ما تكترش مع الهضره باش ما تدوخش. 1 زائد 1 كتساوي 2. سيتادير بغا يقول لك هنا باش تصاوب لا فاكتور افوار غتشد في لو كا فاش كيكون عندك غوتور دو مارشانديز ديك لا بارتي اللي رجعات للفورنيسور خاصك تطبق عليها لي زيليمون كاملين اللي كانوا عندك في الفاكتور دوا. داكور بحالاش هاد لي زيليمون الا كان تعاود تحسبو في لا فاكتور افوار كان عندك اسكونت كتعاود تحسبو في لا فاكتور افوار كانت عندك تيفيا كتعاود تحسبها في لا فاكتور افوار ولكن لو مونطون اللي غتبازا باش تحسب عليه هو ديك لو مونطون اللي رجع لو فورنيسور. فهمتوا دابا مزيان؟ اجي تشوف معايا ليكزامبل باش تفهم كتر. نسيت ما نقول لك واحد الحاجه او نيفو لا كونطابيليزاسيون. بغا يقول لك هنا قال لك ان لو كليون ولا لو فورنيسور اش كيديروا لا كونترباساسيون. دابا فاش غيصايبوا ديك لا فاكتور اوتوماتيكمون كيغيجيو يديروا لونغيسترومون كونطابل. باش يديروا لونغيسترومون كونطابل غيديروا لا كونترباساسيون. شنو كتعني لا كونترباساسيون؟ هو ان كاع لي زيكريتور اللي درتيهم في لا فاكتور دوا كتجي لا فاكتور افوار كتقلبهم السي كتقلبهم باش دير لانيلاسيون. نعاود قال لك واسي قال لك في لا فاكتور افوار من تبغي تجي دير لا كونطابيليزاسيون فاش تكون السلعه رجعات في هاد لو كا هذا كيقول لك خاصك دير لا كونترباساسيون. كيفاش دير لا كونترباساسيون؟ هو انك خاصك فلان تقلب ليكريتور اللي درتي في لا فاكتور دوا في الاول. داكور خاصك تقلبهم باش هذيك لا بارتي ما تبقاش حاسبه على الكليان. داكور دونك اجي تشوف معايا ليكزامبل باش نقربك من امر الواقع باش ما تبقاش دايخ. دونك اوتوماتيكمون شوف معايا ليكزامبل الاول. دونك ليكزامبل الاول سي سامبل. ليكزامبل الاول قال لك لو سي 5 اشاد مارشانديز. شحال شريتي السلعه؟ شريتيها ب 60000 درهم. اعطاك لو فورنيسور غوميز ديال 2%. داكور عطاك من وراها اسكونت ديالاش ديال 1%. دونك اوتوماتيكمون تيفيا اللي خصك تعطيه الدوله هي 20%. وجا قال لك هنا البيمون راه دار اكريدي. اكريدي راه اوتوماتيكمون عرف راه بيلا راه ياك غدير فورنيسور في الكريدي ولا كليون في الديبي. امتى غدير فورنيسور في الكريدي ولا كنتي انت كليان. داكور وبالنسبه للفورنيسور راه غيديرك نتايا اوطون كو كليون في الديبي. داكور هادشي نساه غا بغيت انك نفيقك شويه. دونك هاد لوبيراسيون سي سامبل اللي كيهمنا هي لوبيراسيون نهار 19 في شهر 5. دونك نهار 19 في شهر 5 بغا يقول لي؟ قال لك ان لو كليون اللي هو حنا رجعنا واحد 30000 درهم ديال السلعه. وشوف مع فهم بعدا لوبيراسيون عاد سير شوف شنو واقع. شريتي السلعه ب 60000 درهم ورجعتي 30000 درهم.
داكوغ سي سامبل. دونك اوتوماتيكمون شحال باقي عندك ديال السلعة؟ هي 60,000 ناقص 30,000. داكوغ هي شحال؟ هي 30,000. داكوغ دونك هادشي غا دي تكنيك باش تحاول تاناليزي لوبيراسيون. لو فورنيسور عطاك 2% ديال غوميز، وعطاك ليسكونط ديال 1%. من وراها قال لك شوف راه غنحسب عليك التيفيا ديال 20%، ولكن البيمون راه ماشي مشكل غنصبر عليك حتى لواحد 30 يوم ولا 60 يوم عاد خلصني. دونك كريدي. داكوغ نهار 19 شهر 5 قال لك الغوتور دو 30,000 درهم. غوتور اش 30,000 درهم ديال السلعة. هاد الكليان اللي دار لاشا ولا حنا اللي كنديرو لاشا رجعنا نهار 19 شهر 5 30,000 بوغ اوبجيكتيف. ما داكشي اللي ديك 60,000 ماشي هي 30,000 هي اللي بغيت، وديك 30,000 اخر ما نو كونفورم ماشي هي اللي طلبت من حقك. دونك لو فورنيسور خصو يصوب لا فاكتور دافوار ويصيفطها لك في هاد لو كا. دونك انت في هاد ليكزامبل مطلب ولا مجبر انك تصوب نهار 16 شهر 5 لا فاكتور دوا، ونهار 19 شهر 5 خصك تصوب لا فاكتور دافوار. واجي تشوف معايا كيفاش غنصوبوها هنا باش نعلمك، باش في لوطخ اكزامبل ديرها لراسك ومن تمشي ليكزامان ولا تمشي للكونترول ما تقولش لهم ما عرفتش، حيت لا قلتي لهم ما عرفتش راه غيضحكوا عليك. داكوغ دونك اجي تبع معايا هنا باش تفهم. ما تنساش دير بارطاج اللايف، راه كاين شي واحد كيتسناك هو معاك. دونك شوف معايا لا فاكتور دوا ديجا شفناها كيفاش كتصوب في لي ديرنيير لايف. داكوغ ودابا غادي نحاول انني نوريك كيفاش كتصوب لا فاكتور دوا. دونك عندنا ان مونطون بروت كنديرو فيه لا فالور باش شرينا السلعه. لا فالور باش شرينا السلعه 60,000 درهم. ها هي شوف هاد لا فاكتور هادي راه عندها علاقه بهاد لوبيراسيون الاولى. باقي ما غنصوبش انا لا فاكتور افوار. داكوغ وتبع معايا دابا لا فاكتور دوا باش تفهم حتى هي الا باقي عندك فيه شي مشكل فيها. لا فاكتور دوا نهار 16 شهر 5 شنو كندير؟ هادو هما لي كومبوزون ديالها. داكوغ دونك هنايا عندي اشاد مارشانديز بشحال شريتها ب 60,000 درهم، حطها في المونطون بغيت هنا. من وراها شنو عطاك الفورنيسور؟ عطاك 2%. دونك 2%. داكوغ عندك هنا واحد 2% عطاها لك الفورنيسور اللي هي غوميز. داكوغ هي هادي غوميز ديال 2%. كيفاش غنحسبها؟ غنشد 60,000 ونضربها في 2% تعطيني 1200. داكوغ دونك باش نحسب النيت كوميرسيال شنو خصني ندير؟ خاصني نشد 60,000 ونقص منها 1200 غيعطيني النيت كوميرسيال. علاش حطيت هنا بالموا؟ حيت كنقول لك ان في لا فاكتور دوا لي ريدكسيون خاصهم يتنقصوا، خاصهم يتزادوا. parmi les majorations TVA transport l'emballage و parmi les réductions كاين الغوميز و ليسكون والغابي والغيستو. داكوغ دونك النيت كوميرسيال هو هذا. من وراها قال لي هنا ليسكونط عاطينا 1%. دونك 1% ها هو ليسكونط 1%. دونك كنشد نيت كوميرسيال ونضربو في 1% غيعطيني 588 ديال ليسكونط. كيف قلت لكم قبل فاش كتشد نيت كوميرسيال كتنقص منه ليسكونط كيخرج لك النيت فينونسيي. النيت فينونسيي هو نيت كوميرسيال ناقص ليسكونط. تيفيا كيفاش كنحسبها؟ اللي غنعطي للدولة هي النيت فينونسيي نضربو في 20%. 20% داكوغ غتعطيني 1100 غتعطيني 11,642.4. باش نحسب النيطا بايي اللي غادي اللي غيتساني به الفورنيسور غنشد نيت فينونسي ونزيد عليه تيفيا. دونك غتولي النيطا بايي تي تي سي هو 69,854.40. هنا كنكون كملت لا فاكتور دوا. دابا غنمشيو نهار 19 شهر 5 باش نصوب لا فاكتور افوار. لا فاكتور افوار كنذكرك انه اش قلنا الفوق؟ قلنا باش تصوب لا فاكتور افوار اول حاجه خاصها تكون ديك لا فاكتور افوار كتحمل كيكونوا في خاصهم يكونوا فيها دوك لي زيليمون ديال لا فاكتور دوا. شنو هما هاد لي زيليمون ديال لا فاكتور دوا؟
هو هاد الغوميز وهو هاد ليسكونت وهو هاد تيفيا، خاصك تعاودهم في لا فاكتور افوار، ولكن اللي غيتبدل هو المونطون بغوت، حيت هنا عندنا 60000 في لا فاكتور افوار غادي نديرو 30000. داكوغ؟ واجي تشوف معايا لا فاكتور افوار باش تفهم. شوف معايا هنا شحال رجعنا ديال السلعة، 30000، وراه هذيك 30000 هي اللي غتحطها في الاول. داكوغ؟ شوف معايا لا فاكتور افوار، كتشوف لا فاكتور افوار. دونك لا فاكتور افوار هي هادي، كدير لا دات ديالها ولا كدير النيميرو اللي عندك. المونطون بروت هو المونطون دو روتور دو مارشانديز، كنقولو مونطون روتور دو مارشانديز. شحال رجعت لينا ديال السلعة؟ شحال رجعت لينا ديال السلعة؟ شوف معايا هنا رجعت لينا 30000. دونك اوتوماتيكمون رجعت لينا 30000، وقلنا بلا ان لا فاكتور افوار خاصها تحمل لي زيليمون ديال لا فاكتور دوا. شنو هما في لا فاكتور دوا؟ شنو كان عندي؟ لا فاكتور دوا كان عندي غوميز ديال 2%، وكان عندي اسكونت ديال 1%، وكانت عندي التيفيه ديال 20%. هادو خصني نهزهم ونحطهم هنا. داكوغ؟ راه هما هادو. داكوغ؟ ها غوميز ديال 2%، ها اسكونت ديال 1%، وها التيفيه ديال 20%. وتبع معايا دابا باش نوريك كيفاش غنحسبهم. عندك هنا المونطون اللي رجعت ديال السلعه الفورنيسور ديالي، غادي نشدو غادي نضربو ب2%، غيعطيني 600 درهم. غنشد 30000 ونقص منها الغوميز ديال 2% غتعطيني 29400. غنضربها في ليسكونت اللي هو 1%، غيعطيني 294. غنقص نيت كوميرسيال من ليسكونت غيعطيني النيت فينونسيي. دونك النيت فينونسيي 29106 غنضربو في 20% غيعطيني 5821.2. دونك النيت ابيي اللي هو تي تي سي غنشد نيت فينونسيي وغادي نزيد عليه تي في غيعطيني النيت ابيي تي تي سي هو 34927.2. ما تنساش هاد لا فاكتور هي لا فاكتور اللي كيصاوبها الفورنيسور من بعد ما رجعتي ليه السلعه. داكوغ؟ باش يكوريجي بها ديك لا فاكتور دوا. داكوغ؟ دونك لا فاكتور افوار داكوغ عندها معنى ديال انك كترجع السلعه. دونك هذيك السلعه اللي رجعتي لا فاكتور عليها هي هادي اللي كيكونوا في لا فاكتور دوا، تحاول انك تعاودهم في لا فاكتور افوار. وهاد لا باز دو كالكول ديالو هو المونطون دو روتور ديال لا مارشانديز. دونك لا فاكتور افوار سي سامبل فيها مزيان. شوفوا لا كونطابيليزاسيون اشنو كيوقع. داكوغ؟ دونك هاد لا فاكتور اللي درنا هنا ديال لا فاكتور دوا، داكوغ، غندير ليها لا كونطابيليزاسيون ديالهم في الجورنال. لا فاكتور دوا دارت نهار 16 شهر 5. ها لا كونطابيليزاسيون ديالها. اول حاجه نهار 16 شهر 5 شنو درت؟ كونديز ب 60000 درهم، غوميز ديال 2%، اسكونت ديال 1%، والتيفيا هي 20%. البيمون اكريدي كيف قلت لك ان في لا فاكتور دوا لي ريدكسيون كوميرسيال ما كيتكونطابيليزاوش في الجورنال، ولكن كيداروا في لا فاكتور. داكشي علاش في لا فاكتور دوا هنا زدناهم وحسبناهم. داكوغ؟ دونك هاد لوبيراسيون اناليزيها اون تيرم دي بي اي كريدي. اشنو ولات كتملك الشركه؟ اشاد مارشانديز. دونك اوتوماتيكمون بلا ما تفكر ديرها في الديبي. الا فكرتي راك غادا طيح وغادي تزلق على راسك. اي حاجه دخلت للشركه ديرها في الديبي، شي حاجه خرجت من عند الشركه ديرها في الكريدي. دونك اشاد مارشانديز في الديبي. قلت لكم ان الكليان فاش كيدير لاشا ديال شي مارشانديز كيحسب عليها التيفيا. هاد التيفيا شحال عندي؟ 24%. دونك لو كليون اش غيكونطابيليزي في التيفيا؟ غيكونطابيليزي ايطا تيفيا ريكوبيرابل سور شارج. داكوغ؟ في الديبي. دونك انا كملت دابا من الديبي، غنمشي دابا للكريدي. الكريدي شنو عندي؟ عندي ان لاشا دارت
اكريدي. داكوغ. اش قلت لكم فاش تكون دير لاشا وقالوا لك اكريدي، اعرف راك غدير فورنيسور في الكريدي. دونك هنا عندي فورنيسور في الكريدي. داكوغ. من وراها عندي هنايا اسكونت. هاد اسكونت اش كيتسمى؟ اسكونت حيت حصلت عليه، دونك تا هو خصني نديرو في الكريدي. داكوغ. دونك هادي هي لا كونطابيليزاسيون ديال هاد لوبيراسيون ديال لا فاكتور دو. دونك هاي راه ديجا شفناها في اللايف. داكوغ. دونك ها achat de marchandises، ها TVA récupérable sur charge، ها لو فورنيسور، ها لي سكونت اوبتوني. وتبع معايا، شوف معايا هنا مزيان. هاد لي كونت حاول تعقل عليهم. هاد لي كونت حاول تعقل عليهم وتحلهم في بلون كونطابل باش تعقل عليهم ديما. دابا اللي غتركز معايا فيه هو هاد لي مونطون، خصك تعرف منين جبتهم. هاد لي مونطون هادو جبتهم من لا فاكتور دوا. achat de marchandises قلنا كتدخل شحال عندي هنايا في النت كوميرسيال؟ عندي هنايا في النت كوميرسيال عندي 58,800. دونك 58,800 هي اللي غادي نديرها هنايا في achat de marchandises. ايتا تي في ريكوبيرابل غندير مونطون ديال تي في اللي هو 11,642.4. 11,642.4. في الكريدي غادي ندير فورنيسور، وعاوتاني غندير اسكونت اوبتوني. قلنا ان فورنيسور كيدخل بالنيطا بيي، وليسكونت كيدخل بليسكونت اللي كاين في لا فاكتور. شحال عندي هنايا في النيطا بيي؟ 69,854.40. وليسكونت عندي 588 هما اللي هنايا. دابا اللي كيهمنا هنا هو لا فاكتور دافوار. دونك شوف معايا هنايا لا كونطابيليزاسيون ديال لا فاكتور افوار كيفاش كتهمنا هنا في هذا اللايف هذا وكتهمنا اليوم. قلنا ان لا فاكتور افوار كنصوبوها على واحد الغوتور دو مارشانديز. تعلمنا كيفاش نحسبوها اوتوماتيكمون. خصك دير ليها لا كونطابيليزاسيون في لا ديفينيسيون ديالها ولا في الغوتور دو مارشانديز. فاش بغيت نشرح لك قلت لك فاش كتمشي دير لا كونطابيليزاسيون ديال لا فاكتور افوار فيها في الغوتور دو مارشانديز بالضبط انك خصك دير لا كونتر باساسيون. شنو هي لا كونتر باساسيون؟ هو انك خصك انيلي ليكريتور ديال لا فاكتور دوا. باش دير لا كونتر باساسيون في الغوتور دو مارشانديز في لا فاكتور افوار خاصك دير لا كونتر باساسيون. لا كونتر باساسيون سي سامبل، ما تهرش راسك، ما تفكرش بزاف، جي دير الانيلاسيون وقلب ليكريتور. كيفاش غتقلب ليكريتور؟ هاد ليكريتور ديالك هنا اللي درتي في لا فاكتور دوا شدها وقلبها هنا فاكتور افوار. فاش في الحاله فاش كيكون عندك غوتور دو مارشانديز صافي. ما تكثرش الهضره، ما تفكرش. فكرتي كثرتي الهضره زلقتي انت كدوخ. فكروا علاش داروا هادي وزادوا هادي وفعلوا هادي، ما تبقاش تفكر صاحبي. باش تتعلم خاصك دير داكشي اللي كنقولك. باش دير داكشي اللي كنقولك لا فاكتور دوا ها لا كونطابيليزاسيون ديالها ديجا علمتها لك. لا فاكتور افوار راه سي سامبل، ها هي ديالها ديالها في لا كونطابيليزاسيون. ما تجي ديرها في الجورنال وقلب ليا قلب ليا داكشي. كيفاش غتقلب ليا ليكريتور؟ هاد لا فاكتور دوا اللي كونطابيليزيتينا قلبها. هادشي اللي في الديبي ديرو في الكريدي، وداكشي اللي في الكريدي ديرو في الديبي في الحاله فاش كيكون عندك غوتور دو مارشانديز. واجي تبع معايا باش نشوفوا كيفاش كنقلبوا داكشي. دونك عندي هنا نهار 19 شهر 5 لوبيراسيون كتقول لي غوتور ديال 30,000 درهم ديال السلعه. صوبت عليها لا فاكتور افوار، بغيت نديرها في لا كونطابيليزاسيون. كيفاش غندير لها لا كونطابيليزاسيون؟ خاصني ندير الكونتر باساسيون ديال لا فاكتور دوا. شنو كتعني الكونتر باساسيون؟ كونتر باساسيون هي خصك تقلب ليكريتور، تانيلي ليكريتور ديال لا فاكتور دوا. ها لا فاكتور دوا هانا شديتها قلبتها. دونك اجي شوف معايا لي مونطون باش نعلمك كيفاش تدخلهم فاش في لا كونطابيليزاسيون.
دونك هنا فورنيسور كان في الكريدي غيولي في الديبي، اسكونت اوبتوني كان في الكريدي غيولي في الكريدي، فوندوم مارشانديز كانت في الديبي غتولي في الكريدي، شارج كانت في الديبي غتولي في الكريدي. لي مونطون هادو منين غناخدهم؟ من هاد لا فاكتور. قلت لكم دائما لو مونطون ديال الفورنيسور كنكونطابيليزيوه بالمونطون ديال نيتا بايي. شحال عندي في النيتا بايي؟ 34 27.2. شوف راه عارف بالله عيتي بشويه عليك بشويه عليك، انا معاك والزمن طويل. النيتا بايي تي تي سي ها هو، هزو وحطو هنايا فورنيسور. داكوغ. اسكونت اوبتوني ها هو ليسكونت، شتيه كتجي كتحطو هنا. داكوغ. بالنسبه لاشا د مارشانديز كتدخل دائما قلنا بالنت كوميرسيال. ها النت كوميرسيال 29400 ها هو. ايتا تي في ريكوبيرابل سور شارج ها هو المونطون ديالها، ها منين جبتو. داكوغ. ها هي 20%، ها واحد. وهنا كندير ليبيلي ديال لي فاكتور. هادي فاكتور دوا نيميرو الا كان عندك، وهادي فاكتور افوار نيميرو الا كان عندك. داكوغ. دونك دابا غنمشيو للدوزيام بارتي ديال لي ريدكسيون كوميرسيال. شنا دابا هاد لا بارتي اللي كنا كنشرحو دابا، لا بروميير بارتي في لا فاكتور افوار كنقولوا ليها روتور دو مارشانديز. داكوغ. غنشوفو دابا في الحاله فاش كتكون عندنا واحد الريدكسيون كوميرسيال اور فاكتور.